السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. الوصفه ديال اليوم كما عودتكم متتبعي الكرام بسيطه ومكونات متوفره في كل بيت. ان شاء الله غادي نحضروا ساندويتش بالدجاج وغادي نحضروا خبز الساندويتش سهل وسريع هو التحضير. ويا ربي يعجبكم يعجب وليداتكم وتكون فكره للعشاء او حتى للغداء لانها فعلا مشبعه وتستحق التجربه. غادي يعجبكم بزاف وغادي تعاودوه مره وجوج وثلاثه، وان شاء الله غادي تخليو لي في التعاليق وانا متاكده غادي نلقى تعاليق ايجابيه ان شاء الله. نبداو بمقادير الدجاج. اولا غادي نحتاجو كيلو ديال الدجاج او اي كميه متوفره عندك. انا نعطيكم قياس ديال كيلو وانتم تقسموه على حسب الكميه عندك، سواء نص كيلو سواء 4 كيلو. المهم باش يجيك لاطريه يعني دقيقه والمذاق كما يجب. غادي نحتاجو 2 معالق يوغورت، ثوم مدقوق حتى هو 2 معالق، 3 المعالق ديال زيت الزيتون او زيت المائده، ملعقه كبيره ديال الكمون، ملعقه كبيره ديال القزبر مطحون، نصف ملعقه ديال القرفه حتى هي ملعقه كبيره، نصف ملعقه صغيره ديال الهيل، نصف ملعقه صغيره ديال القرنفل. الهيل والقرنفل يكونوا مطحونين، 2 معالق ديال البابريكا او الفلفل الاحمر، 2 معالق ديال الليمون اي معصر. طريقه بسيطه، غادي نكبوا العطريه كلها على الدجاج وغنكبوا الثوم وزيت الزيتون والحامض اليوغورت كلشي، وغادي نخلطوهم مزيان حتى تدخلهم العطريه، وغادي نغطيوهم. انا كنفضل اقل حاجه تخليوهم ساعه المكانه في الثلاجه، وإلا قدرتوا تخليوه ليله قبل راح يكون احسن والطعم غادي يفرق بزاف. ما قدرتوش ساعه المكانه. ودابا نمروا للعجين. غادي نحتاجو نص كيلو ديال الطحين، غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الملح او حسب الرغبه، معلقه ديال السكر، معلقه ديال الخميره. والطريقه سهله، غادي نجيبو فيها نعجنو، غنحطو الطحين، غادي نحطو الزيت وغنحطو الملح والسكر كما شفتوا معايا. ندير واحد الحفيره وغادي نكب حفيره عفوا، وغادي ندير عليها الخميره ونكب شويه الماء ونخليها واحد شويه بحال اللي تتفاعل ونعجن عادي. العجينه خاصها تكون مرخوفه شويه. هانتوما تشوفوا القوام ديالها معايا، ما محتاجاش تدلك بزاف صراحه. دلكوها عطيوها واحد 2 دلكات وغطيوها حتى يضاعف الحجم ديالها. هانتوما كتشوف معايا ها هو الشكل ديالها من بعد ما تضاعف الحجم ديالها. غادي نحيدو داك البلاستيك الغذائي اللي من الفوق وغادي نخرجوا منها الهواء ونحطوها باش نقطعوها. انا درتها على 8 ديال القطع، تقدروا ديروا القطع اللي بغيتو، وبغيتو ديروا ساندويتش واحد كبير، بغيتو ديروهم صغار، كيبقى حسب الرغبه. وانتم غادي تتبعوا معايا الطريقه كيفاش درت من الاول حتى الاخر وانا غنوضح لكم شويه بشويه. كما قلت لكم اول حاجه غادي نقطعوا العجينه ديالنا الى قطع 8 او 7، كيبقى حسب الرغبه. نكوروا العجينه ديالنا على شكل كرات بحال غادي نديروا المسمن ونغطيوهم ونخليهم يرتاحوا. ملي ترتاح العجينه ديالنا نبداو نطلقوها، وما نساوش اننا نقلبوها على الجهات بجوج باش نبقاو محتفظين، او الزوايا بجوج باش نبقاو محتفظين على الشكل الدائري. شوفوا معايا هنايا العجينه تقدروا تلعبوا بها كما بغيتوا، لان العجينه كتجي مطاطيه غزاله ما كتعذبش في الخدمه. ما نساوش نحطوا الطحين مره باش ما تلصقناش العجينه ديالنا. ونكملوا الطليق ديالنا. انا قلت لكم ما ترقوهاش بزاف، هانتوما تشوفوا معايا السمك اللي حنا محتاجين. نحطوا العجينه ديالنا طيب راه شويه وكدير واحد الفقاعات، نقلبوها على الجهه الثانيه. وما تخافوش شي مره كدير بحال اللي غادي تنفخ كلها كيطلعوا واحد الفقاعات، عاد ضغطوا عليهم وكملوا الخبيز ديالكم. ملي تحمر شي شويه نحيدوها، ما نخليوش تحمر بزاف باش ما يقصحناش الخبز. من بعد ما يرتاح الدجاج ديالنا غادي نجيبو مقله، غادي نحطو فيها 2 معالق ديال زيت المائده، نخليوه حتى يسخن ونحطو قطع الدجاج ديالنا. ما غاديش نبقاو كل ساعه نقلبوهم، غادي نحطوهم على جهه واحده حتى نحسوا بها طابت. غادي نقلبوهم، خليهم يتحمروا مزيان، يعني هذاك الطعم ديال التحمار ديال العطريه كيعطي واحد الطعم غزال في الساندويتش. ملي طيب غادي نحتفظوا به، نغطيوه بشي حاجه باش يبقى محافظ على السخونيه ديالو. انا هنا غادي نصاوب معكم واحد 2 الانواع ديال الصوص، كنتمنى يعجبوكم. الا بغيتوا تستعملوهم، بغيتوا تستعملوا الصوصات المفضله عندكم، ما كاين حتى شي اشكال، الطعم ما كيتبدلش. هنا غادي نحتاج واحد القدر من المايونيز، وغادي نحتاج كيتشوب، وغادي نحتاج الحار.
فغادي ندير المايونيز اول حاجه لان هو اللي يكون بزاف، وغندير واحد 2 معالق الى 3 المعالق صغار الكيتشوب، واحد المعلقه ديال الحار، وغادي نخلط مزيان. وهانتوما تشوفوا معايا النتيجه، شفتوا كيفاش جا اللون ديالو رائع، واحد المذاق غزال غزال غزال. بالنسبه للصوص اليوغورت غادي نحتاجو شويه ديال دانون مسوس، وغادي نحتاجو ثوم وحده محكوكه، وغادي نحتاجو نعناع مجفف الا كان متوفر، الا ما كانش عندكم معدنوس مجفف استعملوه، راه كيجي رائع. كما كتشوفوا معايا غادي نخلطوا المكونات مع اليوغورت وغادي نحركوهم مزيان، وها الصوص واجده، اسهل منها ما كاين. ودابا غادي نقطعوا الدجاج ديالنا كما كتشوفوا الى قطع، ما غاديش تكون رقيقه بزاف، ها هما كتشوفوا القياس، اولا كيبقى حسب الرغبه، قطعوه كما بغيتو. ودابا ندوزو نجمعوا الساندويتش ديالنا. اول حاجه كنحطوا الخبز، كتقدر تحطي شي كاغيط ديال الزبده، شي ورق زبده ولا شي حاجه باش تلوي فيه الساندويتش. وكندير الصوص اللي صايبتي الاولانيه اللي بالمايونيز والكيتشاب، كنحط الخس، كيبقى باش تعمروا حسب الرغبه وشنو كيعجبكم في الساندويتش. انا غندير الخس، وغندير شويه ديال الخيار قطعته رقيق، وغادي ندير عندي كورنيشيو حتى هو، بغيتو اللي كيبغي، بغيتو ديروا زيتون، بغيتو ديروا هذيك شرائح الحار اللي عجبكم. وغندير وغندير واحد شويه ديال البصله، واحد شويه ديال المطيشه. وطبعا بطل الحلقه اليوم هو الدجاج، وغادي نلوي الساندويتش ديالي. هانتوما تبعوا معايا وشوفوا الطريقه. وطبعا انا اون توب كيعجبني هذا الصوص ديال اليوغرت، كيجي رائع وكيواتي هذا الساندويتش بزاف، وكيبقى حسب الرغبه، بغيتو ديروا مايونيز اولا الكارليك صوص، صوص ديال الثوم حتى هي كتجي رائعه مع هذا الساندويتش، كيبقى حسب الرغبه. تبعوا معايا الطريقه ونتلاقاو من بعد. وهذا هو الساندويتش ديالنا كما كتشوفوا معايا، كيشهي لذيذ، كيبان من المنظر ديالو راه كيبان بنين، وفعلا راه بنين وغادي يعجبكم بزاف. كنتمنى تجربوه، كنشجعكم تجربوه، راه غادي يعجبكم وراه ما كياخذش الوقت بزاف. انا كما كتشوفوا معايا انا عزيز عليه هذا الصوص، انا قاسه كنزيد، وعزيز عليا نزيد فيه مطيشه وكورنيشيو. المهم عمروه كما بغيتو، زيدوا عمروه قد ما تبغيو، نتوما حرين، وتقدروا تغيروا مكونات ديال الشلاضه اللي انا درت. نكونوا سالينا الوصفه ديالنا، وكنتمنى يا ربي تكون عجبتكم، ويا ربي تجربوها وتخليوا لي في التعاليق. وإلا عجبكم الفيديو لايك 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 لايك، ما تنسونيش من اللايك عفاكم. وإلا اول مره كتزوروا القناه اشتركوا معايا وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الفيديوهات الجديده. والى هنا دمتم في رعايه الله وحفظه، ونلتقي في فيديو جديد ووصفه جديده. مع السلامه.